تبارك الله الاخوان، اللهم بارك. المهم شارك معكم واحد طون و800 الاخوان، تبارك الله اللهم بارك. شي حاجة المليح، شي حاجة ال qualité اخوان. بحال هذا المليح هذا راه ولا قليل، ولا زيد في الثمن، راه ولا 800 حتى 110 اللي ولا بحال هذا الشيء المليح هذا، تبارك الله اللهم بارك. المهم الاخوان، شي حاجة راه المليح، كاين ديك الجودة ديال الزيتون، qualité، سلعه طايبه باقا فيها تبارك الله الخضرة اللهم بارك. وهذا زيد فيها الثمن، والمعطى من 16 ل 20 اللي كتعطي من 16 ل 20، تبارك الله اللهم بارك. كاين ال qualité، كاين المليح. المهم الاخوان، راك شوف الزيتون تبارك الله كيدير، نتمنوا بخير في هذه السلعة هذه، سلعه راه زوينة تبارك الله، والمليح راه ولا قليل، باش تفهموا الاخوان الناس اللي متبعينا، راه المليح ولا قليل. تبارك الله الاخوان اللهم بارك. المهم الاخوان، شارك معكم واحد 600 كيلو، يعني ثلاثة قناطر، تبارك الله اللهم بارك. كما قلت لكم، نعطيك المليح، الجوده، واي واحد راه بينه وبين الله في الخدمة ديالنا، تبارك الله اللهم بارك. هادو راك شوف الاخوان الزيتون ديالها كي داير، تبارك الله، راه طحنت فيها طون تقريبا 800 طون و 800 الاخوان. هاد 300 ديال واحد الصديق الاخوان، كنعزب خليناها بوحدها، دابا غنعمرو اللهم بارك. تبارك الله الزيت كي دايرة خشوليه الاخوان، اللون تبارك الله سلعه ذهبيه، qualité، اللون كلشي غيبقى اللهم بارك، تبارك الله. المهم الاخوان، راه عاطيه 18 اللي عاطيه في المية، حنا راه عبرنا déjà، عبرناها، عاطيه 18. شي حاجة qualité ديال الزيت المليح واللون اللي نعطيه، الخسوريه تبارك الله، الخسوريه ما نعاودوش الهضرة اللهم بارك. المليح راه ولا قليل الاخوان، بالنسبة للزيتون المليح راه ولا قليل، يعني دابا الزيتون راه ولا كحل، فيه كحلة بزاف غالبه، المليح ولا قليل، تبارك الله الله يبارك. تبارك الله الخسوريه كي دايرة الاخوان. وغنشارك معكم واحد 270 يترو، هذه بعتها لي الزيت الاخوان. هذا راه طحن الثمن شحال مجموع كامل الاخوان؟ 11400، المصاريف ديالها 11400. المهم الاخوان، فيها الزيتون، فيها الاتعاب ديالنا، وفيها من المعصره، 11400، تبارك الله. 18 عاد 54 يترو اللي عاطيه، 54 يترو اللي كاينه الاخوان، تبارك الله. الجودة والمليح، وداكشي مطحون الاخوان طبيعي كما كتشوفوا من المعصره، طبيعي داكشي الاخوان، صافي هي طبيعي، يعني كلشي طبيعي الاخوان. هذا التحية لخويا هشام الحلاق ديالنا، السلعة ديالو هذا جارنا الاخوان. المهم حنا راه كنطحنوا المليح اي واحد كيما كان، كي جارنا كي براني كي كنا بحال بحال الاخوان، تبارك الله. حاجة ما نعرفوها. بالنسبة للاخوان، هاي 270 يترو راه هي هذه، كل بيدوزه فيها 30 الاخوان، كاينه 30، 30، 60، 90، 120، 150، 180، 210 و60، هي 270 الاخوان. ان شاء الله هذه غادي اكادير الاخوان، هذه السلعة هذه اكادير، هذيك راه ديال تبارك الله اللهم بارك. السلعة كبيرة، المليح ضروري لابد من المليح الاخوان. وشوف الزيتون ديالها دابا راه قليل، الزيتون المليح ولا قليل، والثمن ولا في الزيتون الاخوان ولا زايد شوية الثمن، باش المليح ولا قليل. المهم ديروا عملية حسابيه شحال كتقام عليك. حتى بعتيه الزيت حق الاخوان، بعتيه ب 700 ريال باش بعتو، 35 درهم الليطرو باش بعت لي هذا. حسبوا حسابكم الاخوان، عاطيه 18 زيتون 100، قلنا 11400 باش كتقام عليك المصاريف كاملة. واليوم زاد اخويا الثمن، زاد الثمن الاخوان، راه زاد هذه يومين زاد الثمن. هذه راه مطحونه من قبل اللي كان الثمن شوية رخيص، باش يفهموا الناس. ملي كان الثمن رخيص كان الزيتون الساعة داير 80، 90، دابا الزيتون راه زاد الاخوان، ولا من 100 حتى 110، حيت المليح ولا قليل تبارك الله. المهم الاخوان، حنا عمرناها السلعة اللهم بارك. ها انتم الاخوان، راه 54 واحد شوي، ولا قريب تقريبا 55 تقريبا، اللهم بارك. كما كتشوفوا المليح راه ولا قليل، راه شفتوا الزيتون ديالها كي هو هذيك كي داير الزيتون ديالها تبارك الله. دابا هذيك باش يفهموا الاخوان مزيان. دابا ما بقاش تخرج، واخا طحن من ثلثه ما بقاش تخرج ديك الخضرة، حيت الزيتون الكحل ولا يعني كحل صافي، ما بقاش ديك اللعيبة فيه كما كنقولوا باقي الكحل باقي خضر، يعني صافي الكحل ولا كحل ماشي فاهم.